الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. بفضل الله تتم الصالحات. السيارة ال Golf huit تاع خونا اللانجو راهي ولات بفضل الرجال. وهذا راه عمل اشتراكي، عمل بطولي معنا كامل، الحمد لله رب العالمين. نبدل ال matricule تاعها، راهي خدشه ما فيهاش. قول لهم كلمة مليحة دركا. الدرك الوطني خويا تاع المنصورة بزاف تاع زواغي. تاع زواغي، تاع بيضاء، برج لهنا والله ما رقدوا، والله راهم قدامنا لهنا، ما رقدوش، ما رقدوش، ما رقدوش. 4 ايام، 4 ايام هما في الجبال، 4 ايام هما في كذا. في حاجة ثانية، نبيلة نبيلة نبيله، سامحني سامحني، بارك الله فيه في جميع واحد اتصل بينا والله عيطنا. الشعب الجزائري. معنا، بارك الله فيك. كاينه رسالة برك، رسالة موجهة من عند الدرك الوطني. قال لكم باللي الجولف حبسنا بالك واحد 900 ولا 1000 جولف اللي لقيناكم مع العائلات نتاعكم، اللي غلطنا دخلناكم la brigade كذا، قالوا لكم سامحونا. يعني تسمى راهي ضغط، السيارة هذه نحسوا فيها راهي كي شغل تاع الشعب الجزائري وتاع الدولة الجزائرية كامل. هذه يا خوتنا، بارك الله فيكم. نبيلة جيو فرحوا معاها. ان شاء الله، ومرحبا بكم ومرحبا بكم، وربي يحفظكم ان شاء الله، ان شاء الله، ان شاء الله. كاينه نقطه، كثر خير الناس اللي اتصلوا بنا اليوم الصباح 6 صباحا، كثر خيركم، بارك الله فيكم. صوروها وبعثوها لنا وزادوا راحوا اتصلوا برجال الدرك الوطني. بارك الله فيكم خوتنا العزاز، الله يستركم، الله يحميكم وربي يحفظكم. تحياتي للشعب الجزائري كامل، دولة شعب، بارك الله فيكم.